ما شاء الله ما شاء الله بارك الله فيكم ما شاء الله سبحان الله يعني شعبان سبحان الله ما شاء الله نعرة تكبير لا ما شاء الله لا والله أكبر ولله الحمد ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والضحى ما شاء الله ما شاء الله ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من سبحان الله اللهم زد فزد اللهم زد لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا سجى ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى وللآخرة خير لك من